البوكليز العادي، ونعرف ازاي نبدأ نقيس، نحدد القياس اللي احنا خدناه. طيب انا هنا زي ما قلنا بقفل البوكليز بتاعي، اطمن ان هو 00 زي ما قلنا قبل كده. خلاص. الحاجة التانية هنا انا هبص كده هلاقي عندي مؤشرين، مؤشر تحت ده المؤشر الرئيسي، ومؤشر على الورانية اللي هو المؤشر على الجزء المتحرك اهو. الجزء المتحرك ده عليه مؤشر. المؤشر ده الحقيقة بيحدد لي دقة القياس. بمعنى لو بصينا هنا هنلاقي الورانية من 0 لغاية 10. معنى كده ان ده بيمثل 1 ملي، ودي متقسمة. يبقى كده عندي 1/10، 2/10، 3/10، 4/10 وهكذا. وكل 1/10 متقسم 5 أجزاء، فبالتالي الدقة هنا بتاعتي تبقى 2/100. الدقة بتاعتي 2/100. طيب أعرف أنا القراءة بتاعتي إزاي؟ أنا هشوف طبعا هقرا المليمترات. هقرا هنا المليمترات، وبعد ما اقراها اشوف انهي شرطة من شرط الجزء المتحرك متطابقة مع شرطة من التدريج الرئيسي. خلاص. يعني على سبيل المثال هنلاقي مثلا دي 20 21 وفي كسر بعديها كسر. لو انا بصيت على الاثنين مش متطابقة، الثلاثة مش متطابقة، الأربعة مش متطابقة، لا الأربعة متطابقة، يبقى دي 21.4. الشرطة بتاعت الجزء المتحرك متطابقة مع الجزء الثابت اهي، شرطتين فوق بعض. دي طريقة القياس. وهناخد كمان مثال تاني عليها. في المثال اللي قدامنا دلوقتي يا شباب، احنا عندنا عايزين نشوف نقرا القياس اللي مفتوح قدامنا دون. فاول حاجه هنقراها دلوقتي عندنا، نقرا ادي نشوف الصفر ده على كام. هنلاحظ الصفر ده اول شرطه ليه هي دي الرقم ده كام؟ الرقم ده 10 11 12 13 14 وكسر. الكسر ده اجيبه ازاي؟ كسر نجيبه عن طريق الورانيه، التدريج اللي على الورانيه. نشوف أقرب شرطة على الورانية تتطابق مع شرطة مع التدريج الرئيسي. نشوف مع بعض كده. لو احنا بصينا كده هنلاقي موجودة الشرطة دي أقرب شرطة متطابقة تدريج مع تدريج ورانية مع تدريج رئيسي. طيب الرقم ده نقيسه ازاي هنا اللي احنا معلمين عليه ده؟ هنبص نلاقي كام؟ 5. الخمسة دي احنا قلنا قبل كده دي يعني معناها 5/10. يبقى انا عندي 14.5، بس هو مش فاصل بعديه بشوية. بعده بكم شرطة؟ نعد بعد الخمسة 1 2 3، في 3 شرط بعد الخمسة، وكل شرطة بتمثل كل مسافة بين شرطة والتانية بتمثل على التدريج ده 2/100 اللي هي الدقة بتاعة البوكليز. يبقى أنا عندي كام من هنا؟ 1 2 3 في 2/100 يبقى 6/100. يبقى القراية بتاعتي دي كام يا شباب؟ القراية هنا هتبقى 14.56. دي تبقى القراية بتاعتي. بعد كده هناخد طريقة قراءة قياس على البوكليز الدايل او الساعة. برضو نفس الحكاية. احنا لو بصينا هنا هتلاقي عندك جزء متحرك ماشي، والجزء المتحرك ده متثبت عليه ساعة، وفي هنا مسمار لإحكام العدسة دي الساعة دي ما تلفش. لا انا اقفل البوكليز زي ما قلنا، هنقفل البوكليز بتاعنا اهو. لازم الصفر يكون متطابق، المؤشر يكون متطابق مع الصفر بتاعي. خلاص. لو هو مش متطابق هنفك المسمار دون ونبدأ نحرك اهو. بصوا بتحرك معايا ازاي اهو لغاية ما يتطابق معايا مع الصفر. بعد كده اقفل بحيث ان ان المعايرة دي اللي انا عملتها ما تتغيرش، المعايرة بتاعتي ما تتغيرش. ماشي.
يبقى احنا كده اطمنا ان الصفر والبوكليز مقفول هو على المؤشر على وضع الصفر. تعال نبص على العدسة دي او الساعة دي قصدي، نبص على الساعة دي ونشوف نفهمها ازاي. هنلاقي الساعة دي من صفر 1/10 2/10 3/10 لغاية صفر تاني، كل ده بيمثل ملي، 1 ملي. ومن صفر نلف تاني الاتجاه الاخر لغاية الصفر برضه بيمثل 1 ملي. يبقى انا من صفر ل1 ملي متقسمة 10 اجزاء، يبقى هنا عندي 1/10. وال1/10 دي متقسمة 5، يبقى الدقة عندي برضو هنا 2/10، نفس دقة البوكليز العادي. طيب انا عايز اشوف القراية بتاعتي كام. نشوف القراية اللي معانا دلوقتي. طيب احنا عندنا هنا الاول نقرا احنا عندنا كام ملي، فادي 10 11 12 13 14 15. يبقى مبدئيا احنا عندي 15 ملي. طيب وبعد كده في كسر هنا، الكسر ده هنجيبه من الساعة اللي قدامنا دي. الساعة دي كام؟ هنا المؤشر معدي 60، الستة اللي هي 6/10. يبقى أنا عندي 15.6، بس المؤشر مش على 6 بالظبط، لكنه بعد 6 بكام شرطة؟ 1 2 بشرطتين. يبقى انا عندي هنا في شرطتين بعد الستة، واحنا قلنا ان المسافة ما بين الشرطة والشرطة بتمثل 2/100 اللي هي الدقة بتاعة البوكليز بتاعي. يبقى انا عندي شرطتين تبقى 4/100. يبقى القراية بتاعتي 15 زائد 6/10 زائد 4/100، يبقى 15.64. نتكلم بقى دلوقتي على طريقة قراءة قياس البوكليز الديجيتال. طبعا البوكليز الديجيتال الدقة بتاعته زي ما هو شايفين كده بيقرأ بال1/100، يبقى دقته 1/100. نفتح بقى البوكليز وننضفه برضو ونقفله. لما نجي نقفل البوكليز نطمن ان هو على الصفر، لو مش على الصفر نصفره. خلاص. الشاشة بتاعتي دي مكونة من ايه؟ شاشة مكونة من مفتاح اون اوف بطفي بيه واشغل بيه الجهاز، وزيرو بصفر الجهاز، وبتحويل من ملي لبوصة، وفي هولد للشاشة. انا لو فتحت كده ودوست هولد تبقى انا مهما حركت تلاقي الرقم ثابت زي ما هو، اللي هو بيعمل هولد للشاشة. ادوس تاني ترجع الشاشة زي ما كانت. خلاص. نقرا ازاي بقى؟ طبعا انت حضرتك بتفتح الاول انا اقفل البوكليز بتاعي واطمن ان هو على الصفر، يعني ادوس زيرو، يبقى انا عملت هنا كاليبريشن للبوكليز بتاعي. خلاص. نفتح البوكليز. القرايه دي كام؟ القرايه طبعا واضحه بالنسبه لي على طول على الشاشه 18.3، وده يعتبر من اسهل القياسات عندنا، لان اللي فيه رقم قدامي على طول بقراه. الحقيقه البوكليز الديجيتال فيه خاصيه كويسه هنبدا نستعملها. الخاصيه دي خاصيه ان هو ممكن الجهاز نفسه هو اللي يطرح ويجمع معايا المقاسات اللي انا عايزها. ازاي؟ ان انا خلينا ناخد مثال افضل. عايز اقيس المسافه من الخط ده للخط ده، من الخط ده للخط ده. نقيس المسافه ازاي؟ طبعا ده طبعا لا هو داخلي ولا هو خارجي. ماشي. فانا هعمل ايه؟ هقيس الاول من هنا لهنا اهو، من هنا لهنا. قست من هنا لهنا اهو، واعمل زيرو. صفرت الجهاز بتاعي وابدا اقيس من هنا لهنا اهو. يبقى هو هيعمل ايه دلوقتي؟ اداني ناقص 66 اللي هو الكبير، وحشنا منه الصغير بقت ناقص 66. يبقى القراءة عندي كام؟ ناقص 66. طبعا خلي بالك من حاجة، ان المقاس اللي انا باخده ده
ما اقدرش اقيسه بالبوكليز مباشره. ليه؟ لان هو من هنا للحرف ده، والحرف ده ما فيهوش حاجه اسند عليها من هنا لهنا. طبعا ما اقدرش اسند انا هنا، كده خطأ، كده ما اقدرش اجيبها دقيقه. فعملت ايه؟ خدت القياس من بره الاول اهو، وخليته صفر اهو، وصفرته خليته زيرو، وبعدين خدت القياس ده فطرح لي الكبير ده وشال منه الايه؟ الصغير اهو، لانه بقى صفر خلاص. يبقى المتبقي هو المسافه من هنا لهنا اهي. يبقى الكبير لما شلت منه ده، الباقي هو ده. دي تركه الحقيقه احنا بنستغلها في البوكليز الديجيتال. ايهما افضل في الثلاثه دول؟ الحقيقه ده وده بيتعايروا معايره يدوي، عشان كده ممكن الخطأ يبقى فيه وارد شويه. عشان كده لازم تبقى حريص وانت شغال ان انت عامل له كاليبريشن صح، المؤشر على الزيرو، وهنا وانت قافل جايب الزيرو. لازم تبقى حريص جدا وانت بتبص على الكلام ده وانت بتقيس. البوكليز ده طبعا هو ادقهم، لانه ما تقدرش انت تعايره، لازم يروح جهة معايرة، لازم يروح جهة معايرة. ليه؟ جهة المعايرة هي اللي تعايره لك. هو مشكلة العادي في القياس بتاعه، وطبعا مع تقدم السن بيبقى صعب ان انت تقرا عليه. لو في مشكلة بستعمل ودون برضو سهل في او الديجيتال. فهم الثلاثة كويسين. وكده يبقى احنا خلصنا الفيديو واشوفكم على خير مع فيديوهات قادمة ان شاء الله. السلام عليكم.